السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة سمعنا عن أنباء سارة بأن المملكة العربية السعودية بدأت بالفعل التطعيم للأطفال من سن 12 سنة لسن 15 سنة. وصرحت وزارة الصحة السعودية بأن لازم الطلبة ان هم يكونوا خدوا الجرعتين بتوع لقاح كورونا قبل دخول العام الدراسي الجديد. طبعا ده شيء ممتاز جدا جدا، وده بيشجع على مناعة القطيع، وبالتالي هترتفع نسبة الملقحين بالسعودية، وبالتالي هتقل نسبة الناس اللي هي غير ملقحة، وبالتالي فرصة الإصابة بكورونا ومتحوراتها هتقل في السعودية نتيجة توسيع نطاق اللقاحات. أحب ألفت النظر أن الإمارات أيضا بدأت في تطعيم الأطفال من سن 12 سنة ل 15 سنة بلقاح فايزر. احنا عارفين أن لقاح فايزر خد الموافقة من منظمة الغذاء الأوروبية ومنظمة الصحة العالمية بإعطائه من سن 12 سنة. طبعا أمريكا ابتدت، كندا ابتدت، ألمانيا أيضا ابتدت تطعيم الأطفال من سن 12 سنة ل 15 سنة. أحب ألفت النظر للتجربة الإماراتية. أولا بالنسبة للإمارات فعلا ابتدت تطعم الأطفال من سن 12 سنة ل 15 سنة بلقاح فايزر، ولكن في تجربة بدأتها الإمارات على لقاح سينوفارم الصيني. هذه التجربة على حوالي 900 طفل، قالت فيها ان اللقاح ادى نتائج مثمرة وادى نتائج ممتازة، وبالتالي هم هيبتدوا يفكروا يدوا التطعيم من سن 3 سنوات لسن 17 سنة بلقاح سينوفارم الصيني. طبعا احنا اساسا عايزين نعرف النتائج دهيت، وعايزين اذا نجحت هذه التجارب فعلا عايزين نعممها في كل الدول العربية والإسلامية، وخصوصا الدول اللي هي نامية اللي ميزانيتها ما تقدرش تشتري لقاح فايزر. طبعا نجاح التجربة على اللقاح الصيني في تطعيم الأطفال من سن 3 سنين لسن 17 سنة ده خبر مبهج جدا جدا ومفيد جدا، وطبعا ده هيحمي شريحة كبيرة من المجتمع. احنا عارفين طبعا ان فيروس دلتا المتحور ده اساسا بيصيب الاطفال وبيصيب الشباب بنسبة اكبر. احنا عارفين طبعا ان موسم الدراسة على الابواب، وبالتالي احنا متخوفين من انتشار المتحورات الجديدة، وعلى رأسهم دلتا، ما بين طلبة المدارس وطلبة الجامعات. طبعا لو نجحت التجربة بتاعة الإمارات، طبعا احنا عارفين ان الإمارات بتتزعم المرحلة الثالثة من التجارب السريرية على لقاح سينوفارم بالتعاون مع حوالي 47 دولة على مستوى العالم، بيعملوا تجارب على سينوفارم ويشوفوا نتائجها ايه. طبعا احنا اساسا فخورين بهذه التجارب السريرية. ليه؟ لان احنا اساسا هنبقى كده في مراكز البحث الاولى على مستوى العالم، وده اساسا هو اللي احنا بنطالب بيه، ان احنا ما نبقاش متلقين للقاحات ومتلقين للابحاث. عايزين تبقى بلادنا في المقدمة، والدول العربية والإسلامية تكون في مصاف الدول في البحث العلمي، وإن هم يشاركوا في الأبحاث ويشاركوا في النتائج. ويعني أرجو أن التجربة الإماراتية على الأطفال من سن 3 سنين ل 17 سنة تكون ادت فعلا نتائج مثمرة، على أساس أن يتم توسيع نطاقها على مستوى جميع الدول النامية والدول الأفريقية والأسيوية ودول أمريكا اللاتينية. نحب نلفت النظر ان احنا كنا في
بنقول ان من ضمن الممنوعين من اللقاح بتاع سينوفارم الطلبة او الاطفال اقل من سن 18 سنة. طبعا بالتجارب دهيت احنا في انتظار النتائج تكون مؤكدة، على اساس ان ده هيبقى انجاز كبير لكل الشعوب العربية والاسلامية ان يتم تلقيح شريحة كبيرة من الطلبة قبل الدخول للدراسة. طبعا برضك بشجع وبناشد صندوق كوفاكس في الاتحاد الأوروبي. طبعا احنا عارفين هذا الصندوق بيدعم الدول الفقيرة أو الدول النامية إن هي تلقح شعوبها، وبتورد لهم ملايين من التطعيمات على حساب الاتحاد الأوروبي. احنا سمعنا الولايات المتحدة الأمريكية أمس قررت التبرع بكميات كبيرة من لقاح كورونا، سواء موديرنا أو فايزر أو جونسون أند جونسون، لكل الدول الفقيرة في آسيا وأفريقيا وأمريكا اللاتينية. طبعا دي أيضا أنباء سارة جدا جدا، إن يعني ناس على مستوى العالم كله هنبقى كلنا متطعمين ضد لقاح كورونا، وهو ده الحل الوحيد اللي هيخلصنا من فيروس كورونا ومتحوراته. بالنسبة لموضوع العدالة الاجتماعية في اللقاح، طبعا دي ما اتطبقتش في المرحلة السابقة، لأن مش معقول دول تعد على الأصابع تلقح 80 أو 90% من شعوبها، وجميع دول العالم الثالث والدول الفقيرة والدول النامية اللقاح يبقى 5% أو أقل من شعوبها. كده المتحورات هتزيد في الدول النامية، وهتبتدي أيضا تهاجم الدول الغنية والمتقدمة اقتصاديا. لكن فكرة التبرع سواء من الاتحاد الأوروبي أو من أمريكا دي فكرة ممتازة جدا، وهتحمي البشرية كلها من وباء متحورات كورونا. طبعا احنا بنحذر ان في اي وقت ممكن تطلع طفرة جديدة تقاوم التطعيم، وبالتالي كلما احنا سرعنا من تلقيح كل العالم، كلما يعني فرصة ان يكون في متحور يقاوم التطعيم تبقى نادرة جدا جدا جدا. احنا فخورين بالشعوب العربية زي الامارات والسعودية، بنشجع دولنا وشعوبنا على ان هي تاخد التطعيم. اشكركم جزيل الشكر، وارجو ان كنتوا تكونوا استفدتم من الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.